عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ توحشتكم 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 برشا برشا برشا. ان شاء الله ما تكونوش متغشين عليا. رجعت لكم اليوم فيديو جديد مزيان كيفكم هكا بالالوان الزاهيه اللي كيما قلوبكم. يعطيكم الصحة البنات اللي سألتوا عليا واللي ما سألتوش زيادة راكم تسألوا في قلوبكم، بعثوا لي des commentaires وينك وينك. الحمد لله الحمد لله، ألف حمد وشكر. جيتكم اليوم بقعيدة تونسية نودكم بها ولا نشهيكم، مش قولكم فك القعيدة التونسية وك النحاس التونسي وك الجو التونسي وك الروح التونسية الصيفية. أيا عسلامة، مرحبا بكم في قناتي ومرحبا باللي باش يتفرج ومرحبا باللي باش يبعث لي commentaire. البنات هذه قاعدة مع صاحبتي جات بحذايا في الليل. هذاك البنات عملته عش بلبل، عملته في الدار، تعرفوه اللي يبيعوا فيه ساهل شوية pistache، رحيته في الدار، كريم هذيك blanche عملت هنا زاده كيف كيف، شوية فرامبواز شحرتها وحشيتهم هكاكا وقدمتهم كويس تاي زاده باللوز، نودكم ولا نشهيكم بيه. هذايا هو البنات. فيديو عنده هذايا مسجل راه يمكن شي 4-5 ايام هكاكا، اما المونتاج ايدي ثقلت على المونتاج وايدي ثقلت على التصوير. راهو القضية موجودة والترتيب موجود والخرجه موجودة، اما ايدي ثقلت. نقول يا برا خلي غدوه، يا برا خلي بعد غدوه، يا برا وكسخانه العبد يبدا كيما تراو رواحكم راه بالضبط. اما ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نوعدكم نعمل فيديو على معناتها على فيديو نهارين ليه وبعد نهبط فيديو، باش ما نوعدكمش نقول لكم كل يوم فيديو ليه. الدنيا سخونة ما نحبش نوعد ونخلف. هذه البنات كسكسي نهارتها طيبت، حبيت نوريكم الكسكسي l'astuce هذه باش ما يمشيش بيا الحديث وانا ما قلت لكمش عليها. البنات هذا كسكسي سوق، هو راهو ماهوش كسكسي عوله. عندي الكسكسي عوله وانا مستانسه نطيب، mais ولدي يحب الكسكسي هذايا نتاع الباكوات، وليت عملته. شديتك الرطي الكسكسي، حطيت زيت زيتونه كيما ريتوني، شوية ملح، شوية فلفل مرحي، كركم بالكدا، عويدات نتاع قرنفل، تشيشه فلفل اكحل، الكل البنات نخلطو بالكدا بالكدا، ما نحطلوش ما بالكل بالكل بالكل، وبعد نخليه يفور وبعد نعاود نثنيها تنوريكم. قلت انا وقفت البنات في الكوجينه كما تعرفوا سخانه، خلي العبد يطيب فرد ضربه. وليت خذيتك التريفات اللي فضلوا من الكسكسي نتاع شوية، فضل لي تريفات تاع اللحم علوش، عملت مصلي بيهم، حطيتك التريفات اللحم، شوية بطاطا، فلفل، طماطم، كسكسي سامحوني المصلي، حطيت شوية فاح، شوية زيت زيتون، حطيت انا الحق اللي ما خاطر هو العلوش راه ما يجيش فيه ثوم، اما انا حبيت المصلي قلت مانيش باش نقليه وكل في الكوشة، نحط له شوية ثوم باش يجي نكهته بنينه بالكدا. حطيت شوية ثوم، حطيت شوية فلفل اكحل، كركم، تابل وكرويه، حطيت شوية فلفل مرحي البنات باش تعطيني كالتختوخ، اللون بين الازعر و l'orangé، عرفتوها اللون هذاك يجي مزيان. وهذاك الثوم البنات بالكدا بالكدا خلطته، وبعد نحط شيشة ماء ونغطيه اللي باش تطيبوا البنات وقتها هكا تحطوا في الكوشة. sinon انا خليته قلت في الليل نطيب، ووليت الحق ما صحش طيبته في الليل، طيبته من غدوه. الناس الكل الحمد لله زاد كليو كعبات غله، كليو شوية جاتو هكا، وكما تعرفوا الفطور يجي مخر في الصيف، كل وليدات يقوموا مخر، يعملوا ال petit-déj نتاعهم، يقعدوا هكا ويفطروا مخر. العشاء يبدا ساعات يتعشاو حويجات خفيفة، نقولوا crêpe، panini، بيتزا، حاجات خفيفة عقاب الليل زاده، مش حتى في اول الليل. هذاك البنات حطيته وانا في الفريجيدير، قعد لي من غدوه جاي بنين بنين بنين. علاش البنات؟ على خاطر قعد لي كاملة ففاحه هكاكا في شرمولته نقول انا، زاد بن على بن. الحاجة كي تفوحها وتخليها كي 3 سوايع تبيتها راهي بنتها تزيد، خاطر كل الفاحه كل يزوز فيك اللحم ويزوز فيك الخضرة، وتجي منكهه تجي فاوحه خير من اللي فوح تو طيب تو. هذا هو البنات اليوم وديتكم بالوصفات التونسية اللي مقع الخابي، حتى كي يجينا ضيف نطيبوا له كسكسي بالعلوش، ونطيبوا له المصلي بالعلوش، والسليطه الخضراء، والسليطه المشويه، وكعيبه البريك، و morceau الطاجين. هذايا هو قواعدنا في تونس. نفرحوا بالعبد بالكدا بالكدا، بالحيمة العلوش وبالمصلي وبالكسكسي وبالطاجين وبالسليطة المشوية، بالسليطة الخضراء. هذايا هو ان شاء الله ديما فرحانين، وان شاء الله ديما نقدروا باش نقفوا باش نطيبوا باش نفرحوا بعائلاتنا وبولادنا وبضيافنا وبصحابنا. ان شاء الله كل حبيب بخير، وان شاء الله كل دار فرحانة، وان شاء الله كل ام يا ربي يعطيها الصحة ويعطيها الطاقة ويعطيها النفس باش نجم تقف وتطيب وتقضي وتتحمل مسؤولية وتخرج تخدم وتتروح وتتلهي بالوليدات، واللي يكبروا وليدات يوليو المشاكل نتاعهم يكبروا وتولي الامور نتاعهم تكبر معاهم كيما انا نقول، وتولي تحب اكثر تفهم واكثر طولة بال واكثر وسع بال. يا ربي المراة هي راهي البنات. هذا الكسكسي اللي باش نثنيه تو باش نحركو نفركو بالكدا بالكدا المغيرفه خاطرها سخون، وبعد نحط له الماء بارد مش ماء سخون، نفركو بالكدا نبخبخو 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 ونعاود نثنيه. خاطر فما بنيات مازالوا صغار، مازالوا عرايس كيما نقولوا جدد، مازالوا الكسكسي مش الناس الكل راهو يجاها فاوح ويجاها يتبثبث ويجاها مفرك، مال السهل الممتنع الكسكسي. معناتها مازالوا صغيرات مازالوا ما يعرفوش. انا حابين نوريهم كيفاش الكسكسي باش يجيك مفرك ويجيك بنين ويجيك فاوح، وان شاء الله ربي يحسن ما بين يديكم، وان شاء الله كل شيء اللي تعملوه يجي فاوح يا رب. كما كنت نقول لكم البنات ديما المراة راهي هي عمود الدار. اذا كان المراة تبدا بعافيتها وتبدا بصحتها وتبدا قوية وتبدا فرحانة وتبدا مقتنعة وتبدا راضية بعيشتها، راهو هذاك الكل ينعكس على دارها وعلى وليداتها وعلى عائلتها وعلى روحها. الدار تبدا مصلي على النبي زاهيه، تبدا فاوحه، نقول انا تبدا تزوز للدار، ما تقولش ساعات تزوز للدار تقول لطف بسم الله الدار شبي عليها طبق تعبير مجازي راهو البنات هذا، معناتها تبدا كئيبة، تبدا هذاك الكل من المراة. المراة يلزمها تعطي روح لدارها، تعطي نفس، تعطي معناتها تعطي طاقة. حتى راه ما فماش انسان خالي من مشاكل ولا من الحاجات اللي تجينا فجأة ولا من سبحان الله. الناس الكل راهي تجيها الظروف، اما ديما يلزم المراة تكون قوية، تقوم وتطيح، نقول انا تقوم وتطيح، والحمد لله يا رب. ان شاء الله ربي يكتب لنا كان الخير، وان شاء الله ربي يعانا ومعاكم. البنات اش قولكم في هالسخانه؟ ما نحبش ان نبعث فيكم الطاقة السلبية، ما سخانه سخانه كيما الليل كيما النهار. يا ربي ان شاء الله برد علينا يا ربي وخفف علينا منزل. وساعات نتفرج في بنيات زاد على اليوتيوب ولا نسي ولا يقولك فك مثلا البلاصة الفلانية يقص علينا من 7 متاع العشية من غدوه الصباح، يقص علينا من 6 متاع العشية من غدوه الصباح. هذيك زاد تحب لها طاقة توا في الصيف، فما اللي يمشي للبحر وتحب لها دوش، ولا وليداتي يترناو كيف كيف بلاش وقت يلزمهم يروحوا يدوشوا. سبحان الله هذيك زاد ضغطك الماء المقصوص، ولا ساعات الضوء زاد فيها السخانه. الصبر وبرا انا قصره وعنا الماء، ما الحق مش يوميا الحمد لله يا ربي جدوش البوا، اما يقص ساعات ليلة كاملة، ساعات صبحيه كاملة. اما فما ناس وفي بقايع مثلا يقول كل يوم اللي دخل الصيف رسمي الماء مقصوص. الصبر يا رب جراها صلاح وكهو. هذه البنات السلايطه الخضراء كما قلت لكم زاده باش نقصها توا زاده مع الكسكسي ومع مالا كيفاش كسكسي والسلايطه الخضراء. زاده توا وقت عند الطماطم الفرشكه ولد الكاميرا الفرشك وتشيشيليتي وكيكه وبصيله. فما اللي يفوحها بالنعناع الشايح، نحط انا ساعة راني النعناع الشايح تزيدها نكهة وتبدا فاوحه تقوت حتى من بعيد. وفما اللي يفوحها كيف نحنا مثلا كي التوانسة الكل شيشة، فما اللي يحط خل، فما اللي يحط قارص، كل واحد وكيفاش. حقنا سلايط الكل نحب القارص، ما نحبوش الخل البنات. الخل نحطو كان في التمليح ولا في التنظيف، تنظيف الماكينة ولا تنظيف نعقم بيه ولا نغسل بيه حاجات، اما في الماكلة ما نحبوش. احكيوا لي نتوما اش عاملين في les commentaires. ان شاء الله اللي عنده باك تكون وليده ولا بنيته نجحت، ان شاء الله اللي عنده sixième كيف كيف، واللي عنده neuvième، واللي عنده maîtrise. يا ربي ان شاء الله تكونوا بخير، نسمع عليكم الخير، ان شاء الله تكون صحتكم لاباس، ان شاء الله تكون صيفكم قاعد يتعدى بسلاسة كما تحبوا نتوما. يا ربي الله يبعد علينا المرض يا رب. اكتبوا لي في les commentaires، خرجتوا مشيتوا بحرتوا؟ مازلتوا؟ برشا ناس الحق ما مشيوش للبحر، مازال الطقس فيه سخون وفيه الريح البنات. سامحوني البنات، قاعدة تعرف نعمل في المونتاج في الكوجينه وانا طيب في الفطور، قلت خليني نتشجع هذايا، خليني نهبطوا هالفيديو للبنات، قديش باش يقعدوا يستناو فيا بصراحة. والله حاشمه منكم، ان شاء الله ان شاء الله يا ربي، والله ما عادش ان شاء الله نطول عليكم الغيبة. قولوا لي البنات التصوير عجبكم كالعادة؟ معناتها الكاميرا نقصد، خاطر بدلت التليفون، ولا التصوير القديم خير؟ قلت خلينا نسال البنات يقولوا لي معناتها على نوعية ال qualité نتاع التصوير، باهيه مزيانه ولا القديمة احسن. هذا هو البنات. هيا توا باش نفوح السليطه، حبيت نطلع عليكم بهالفيديو البنات. ما تقولوش فيديو غابت وجاتنا فيديو هكايا خفيف. حبيت نطلع عليكم هنا باش ما نزيدش نغيب اكثر ونتشجع نقعد نستنى في حتى نهبط فيديو روتين وكل. ان شاء الله معناتها قلت كما قلت لكم وكما وعدتكم نهبط فيديوهات، راهي القضية موجودة، اما كل البخل هذاك نتاع الكاميرا كما قلت لكم. ان شاء الله نعود نتشجع ونحط الكاميرا. اقبلوا مني التصوير التلقائي البنات، وقبلوا مني المونتاج والكلام نتاعي التلقائي، وقبلوا منه كل شيء باش نجم نهبط لكم فيديوهات، باش ما نقعدش معناتها مركزه يلزم هكا ويلزم هكا، فهمتوا؟ عبد يبخل. اما راهي القضية ودي كيما تراو رواحكم، والشور والتطيب والصابون والدنيا كل موجودة كل يوم. الله لا تقطعنا عادة، ان شاء الله ان شاء الله ربي يكتب لنا كل الخير ويعطينا الصحة باش نجمو نقاوموا يا رب. هذيك سليطتنا حضرت كيما شفتوا، شوية زيتون، شوية عظم، شوية تن، مالا باش نزهيوها البنات. كان سمعتوا حس سامحوني، خاطرني راني طيب في الفطور كيما قلت لكم في الكوجين. حبيت نشارك معاكم البنات الفقرة هذه زاده نتاع غسيل الماعون. ساعات قداش من بنيه، علاش هو البنات هذا راهو التشجيع باش تتشجعوا كي تشوفوا التنويشات التونسية تقول هيا تغسلت الماعون وطيب. كيما انا ساعات نبدا من ذبي ونهز يدي راسي كي نتفرج في روتينك اب نقوم نتشجع، نحي كل البخل وك الدنيا كل ونقوم. احنا زاده نشاركوكم هكايا تفاصيل صغيرة من نهارنا كيفاش يتعدى باش نتوما تتشجعوا للكسلانه ولا اللي قالقه والسخونه والفاده واللي تعبت واللي كي تتفرجوا هكا de temps en temps في فيديوهات تاع روتين هكا وغسيل معون وحاجات هكا، نقولوا احنا تكشكيش معون واحد، تقوموا تتشجعوا. راهو ماهوش احنا معناتها نشجعوا فيكم، ماناش نوريو فيكم تقولوا مثلا توري فينا يا اخي احنا ما نعرفوش نغسلوا الماعون يا اخي احنا، لا لا، راهو التشجيع، هو التشجيع، ماهيش قناة باش الروتينات، راه ماناش نعرفوا في كيفاش باش تغسل معونك ولا كيفاش باش تطيب. راهي كل مرأة عندها طريقتها، مصلي على النبي، وكل مرأة عندها حركتها، وكل مرأة عندها بركتها ان شاء الله في دارها، وكل مرأة عندها بصمتها. زاد البنات راهي احنا نطيبوا تو مقرونة مثلا، انا نطيب تو هاني في مقرون، المقرونه هي معروفة المقرون، وكل واحد ونفس المرأة اللي تجي هكا ولا لا. اكتبوا لي في تشاطروني الراي ولا لا. هي مقرونة تونسية، ثوم وطماطم وتشيشه رند وزيت، اما المقرونه كل مراة ونفسها، كل مراة وطبعها، فهمتوني؟ شاركت معاكم الفقرة هذه، عندي برشا ما شاركتهاش معاكم، فقره غسيل الماعون هذه حبيت هكاك نشجعكم. كيما تعرفوا الصيف راهو انا فما ناس يقولك بالعكس شتي شجعني انا على القضية وعلى الحركة وعلى تصلي عني بيه. الصيف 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 الصيف، العبد ماذا بيه ما يقومش من قدام ال climatiseur، قاعد ماذا بيه ما يتحركش. هذاك علاش احنا الفيديوهات هذه نقول انا التشجيعيه هكا باش العبد كل مرة تتحمس وتقوم وتشوف واجباتها وتشوف وليداتها وتشوف دارها وتشوف شو يزيدها وش ينقصها. ريتو الماء البنات كيفاش قاعد ينزل، نحط هكاكا، وليت نحط مثلا bol هكا بلاستيك تبدا غارقة ونعبيها ديما، نخليها وليت في وسط لافابو نتاع الكوجين، خاطر الماء ريتو حتى موجود. مثلا انا نقولهم حتى قطرة تهبط هكاك الحمد لله خير من اللي مقصوص. شفتوه يقعد هكاك سرسوب ضعيف هابط، خير من بلاش بصراحة. هذيك البنات ال plante متاعي، plante معناتها plante verte، plante حقيقية، حطيتها في الكوجينه هكاك قاعدة تكبر هيك معايا، كاين ربي في bébé كل يوم صلي على النبي تكبر معايا. بيه العبد هكا يحط حاجات خضرة في دايرة بيه في الكوجينه. هذه توي ولدي، وهذايا التبسي متاعي مصلي على النبي، وهذايا الطابع التونسي متاعي، وهذايا تبسيه، وهذايا كسكسيه، وهذايا سلايطتي، وهذايا فطيري. وان شاء الله نسمع لكم كل خير. نستنى جاماتكم وكومنتاراتكم و partage متاعكم، والى اللقاء القريب القريب القريب. نحبكم برشا، بوسه كبيرة مني ليكم. باي باي.